ولدي. هاما. هاك هاك يا ولدي، هاك وقت المسلسل شعل لي هذا ملي بدلته لي ما عرفتش. الو. هيا. الو القال خويا، واش راك؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. يا الحمد لله حبيبي، ça va؟ والله رانا نحمد ربي. كيفاش؟ واش جيت نقول لك واش درنا في ال projet؟ ايه الكليب يا اخي، الكليب ايه les chansons موجدين، راني كاتب les paroles كلش واجد، عيط déjà لصحابي، ال matériel كلش واجد، راني نستنى فيك برك. d'accord خويا، ما كاين ماشي مشكل، ندير ال programme ونروح نسجل. والسومه؟ 20 مليون خويا، هضرت مع جماعة قالوا لي 20 مليون. انا مانيش راح نخلص عليك اخويا، التكاليف تاع الجماعة، الكليب وشغل الاستوديو، l'arrangement، mixage، كلش. خلاص يعني السومه شوية معليش خلاص، يعني ماشي مشكل، ماشي مشكل، كاين دراهم naviguer صار عليك شوية. هيا خلاص، الكليب راح ندير الكليب يا ما، راني نتري تاع السومه، صبري دقيقة. oui واش بيك؟ لا لا، خدامه تاعنا برك نقصر معاها. هيا خلاص، صح حبيبي، صح ماشي مشكل، لا ما لا، ان شاء الله غدوه ان شاء الله باذن الله. voilà ال matin، هيا خلاص هكذا حبيبي، شكرا حبيبي، صح اخو، صح اخويا، صح. اقفل عليا تشوف انا خدامه تاعك ما. لا لا يا خويا، الميمه انت انا نبوس، انا راسك نبوسو، خدك نبوسو، وعندي منك 10، ما عنديش منك 10. واش هذه الحكاية اللي كنت تحكي فيها؟ ما انا ندير كليب، ما ان شاء الله انا ندير كليب ونولي معروف، وليدك حيولي معروف يما. انا حنطقب ال plafond يما، ان شاء الله نكون من international يما. واش هذا تغني يعني؟ نغني الراب، الراب les chansons، نهضر الواقع. صح كاين حاجة قبل ما ندير هذا كاع خصني شوية مصروفه 20 كي démarrer ان شاء الله يما، وكي démarrer ان شاء الله يما sûr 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 ما ننساكش. ايه وليدي، روح لي صرفت البطاطا 20,000 تلقى عليها الديخه. هذوك ما يعاونونيش لا باش يجي كاميرامان. قلت لي 20. 20 مليون يما. انا ندب. هذه ما يجيبها لك او تبيعني انا وما نجيبهاش. يما كاين الخير يما، كاين الخير الحمد لله. الحمد لله كاين الخير، انسان ي profite يما. شوف ولدي، شوف هاي لقات بابا، ها لقات باباها. ايه ها. شو وليدها، شو وليدها يما؟ ما حوسها 20 مليون. هاي شوف باباك. شوف بابا. déjà ما على بالك بلي بابا انا déjà شحال عندها يومين قلت له على ال projet تاعي، قلت له باني حاب ندير كليب، قال لي روح دوك ندير لك بلا frappe، واش راكي حاب، كيفاش راكي حاب نهضر معاه ون exprimer له هذا، فاهم؟ شو نقول لك الحق، انا راني زعفانه منه، بصح في هذه عنده الحق. انت كيفاش راح دير له مشروع هذا باش تغني وتشطحها؟ انا ما رحتش درت فلاحة اخويا، غرست الطماطم ولا البطاطا. البطاطا يما، البطاطا الزروديه. حلت يما. بسم الله. واش خلاص لقيتها يما. واش هي هذه؟ ماشي صحابي انا قصروا، انا قصروا انا وصحابي. راح دير زروديه. ساعدي بولدي، هاك وليت راجل، اختك مش طيحه ولدي، ديرها شوية زروديه شوية لفت. زروديه. واش يا ولدي، واش بيك؟ واش عندك؟ والله فرحوني دوكا، بعثوا لي واحد ال message ال moral طلع لي. الحمد لله يا شوف سبحان الله يما، الحمد لله. شوف message يطلع لك ال moral. صح. انا نحب كي نشوف ولدي فرحان، هات نبوس وليدي، هاتي بوسه وليدي، نحي عليك الشطيح من راسك. ها الحمد لله. نعم. هاي جات مرت باباه. مرت باباه. شفتي؟ هذيك هي، هذيك هي قاعدة كي السوسه، انا كون يعني عندي ضرتي نشنشفها. شو سبحان الله، شو مسمومة. شو غير في واحد انا يزيد يتزوج على مرته. شتي سبحان الله، ناس مهابل، ناس مهابل يتزوجوا على مرتهم هكذا. والحل؟ واش من حل؟ واش من حل؟ الحل عندي. شوف هاي ها 60 حلقة ومازال ما لقاتش بابا. وانا وبابا صح ياما. شكون هذيك الفيلة هذيك؟ هذيك الستوته. هذيك ضرتها، راهي مشربت لها المر. imaginez، تخيلي زعما عندك ضرتك ما. شي نقتلها طول. انا لله وانا اليه راجعون. السلام عليكم. السلام السلام. لاباس بخير. الحمد لله. الحمد. واش فيك جيت بكري؟ ثاني ما عنديش الحق باش ندخل داري بكري ولا والو؟ خويا عندك الحق تدخل كيما تحب. طبعا عنده الحق. عنده الحق bien sûr. إيه، بصح وجهك شوية مبكري. ما عنده ما فراك. هذه فراكت ما واش دخلك ماما اليونانيه. يعطيك الصحة. ايه يعطيك الصحة. ما عنده ما دخلني. معليش انا اللي نخمم عليك ونقول لك راك ما تغشش الا راك مريض، اي نستاهل اكثر من هيك. بصح ولدي يعلموني كيفاش يعني ما ريبونديش لراجلي، الحمد لله. سعفي سعفي يما سعفي برك. Franchement. خير برك واش؟ الله خير سبحان الله. خير خير الخير يجي منك انت، كي نشوفك تسلهت هكذا كي الحنش نعرفك بلي راك ما راك توجد لي، تجي من الاخر. يلا واش بغيت؟ 20 مره. واش اللي 20؟ 20 مليون. هذا هو هذا هو 20 مليون. انا ندير كليبا وليدك حلمي معروف international، الناس كيولوا يعرفوني. مين تاهبلك انت؟ Ça va pas انت؟ 20 مليون نعطيها لك تروح تلعب بها بالكليب. ولي معروف با عندي un don موهبه سبحان الله. موهبه؟ والله نكسر لك. شوف اسمع الهضره هذه ما تزيدش تسمعها، اهدر على كل شيء خص الصوارد. صح c'est vrai صح c'est vrai. انا نقول لك الصوارد ما تهدرليش عليهم خلاص. خلاص با سبحان الله. سبحان الله. ما قبلتليش انا وجدت لك مفاجاه surprise. شوف surprise déjà كي تشوفها ما الفرحه السكر يطلع لك. ال Glucophage ما يفريهاش. Bonne surprise. Bonne surprise با. ها ايه من هو اللي وراك؟ ايه خسر عليك، لازم نوري لك وحده شابه عليك. اسمع ما كان والو. ايه ولازم دير الكليب هذا، لازم دير خاطرش ابني لازم يعرفوه، ومن حق الشباب باه ينتجوا الكليب. وين نديروا في فرنسا ولا الجزائر؟ فرنسا والجزائر انت. فرنسا والجزائر، وليدي باه يولي عالمي، هذا هو. يعني امك ما يخبيش بتاعش. لا بيني وبينك خويا خا. ما عندك ما خاطر انا بيني وبينها غير الخير، ما كان والو. سبحان الله دوك تسوبريما دوكا. ماذا بينا ماذا بينا. ها شوف ماذا بينا. هاي ديك الاولى. ايوا. هاي ال deuxième. هاي ال troisième. هاي خلاص مالا. انا نعطيك. نتكلوا على الله. لا نتكلوا على الله. اسمع. وانا نرجعهم لك با. انا غير نفريها نرجعهم لك. وانا نبيع الكليب كذا نرجعهم لك. دور لهي دور لهي دور لهي. ماني مع الكينج. هذا عربون مليون. مليون لا. والاخرين حتى نشوف l'appareil نتاعك انا. الاخرين لا. زيد شوف هذه با. هذه باش نكونفيرمي مع الاخرين. قلنا نعطي لك. يعطيك الصحة. قلنا نعطي لك. Voilà. وبصح كي باش نعطي لك تعطيني ال portable هذا. Bien sûr des cadeaux surprise ديالي. ايوا. مالا شوف هاد التصاور هادو تبقى بيني وبينك. بيني وبينك. عندك امك كشي حاجه ولا؟ ما خسر عليك مهبول. وبيناتنا ربي يا oui سبحان الله. هذه التصويره الطفله هذه اللي راك تشوفيها ما نعرفها ما تعرفها. وريت لها الطريق برك، قالت لي وين تسكن الحومه هذيك، وريت لها الطريق برك، انا خاطيني وخاطيها. ما انا وقتاش ان شاء الله الاخرين؟ غدوه ان شاء الله نروح البنك نجبد لك الصوارد ونعطيك. ايه بصح انا نسحقهم اليوم. يما لا استنى خليني نخرج ونعاود نرجع. روح جيب لي قهوه او السكر طلع. خلاص ما نديرش سكر. لا ما ديرش، او السكر طلع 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 فوق لازم. خلاص روح جيب لي قهوه. يما زوج تصاور. لا زوج قهوه كان والو. لا حول ولا قوة إلا بالله، منين جاب التصوير هذه؟